بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. اليوم ان شاء الله جيت ندير معكم وصفه جديدة. قبل ما نبدا معكم الوصفة نقول لكم الا عجبتكم la vidéo تاعي ديروا لي like وخلوا لي تعليقات وبارطاجوا la vidéo تاعنا باش تكبر العائلة تاعنا وباش نزيد نواصل نحط معكم ان شاء الله الوصفات اذا عجبوكم. اكيد غادي نديروا le suisse roll ولا le biscuit roulé، وصفه اقتصادية وسهلة وسريعة ومضمونه surtout. هنا عندي 4 حبات تاع البيض الا يكونوا بدرجة حرارة المطبخ، تكونوا خرجتوهم من الفريجيدير. غادي نزيدو ليهم، انا درتهم هنا في ال bol تاع ال pétrin، غادي نخدمهم بال fouet تاع ال pétrin كيما نتوما تقدروا تخدموهم بال batteur. البنات هنا نسحقوا ال batteur électrique. Voilà، غادي نديروا نص كاس تاع السكر بحبه تاع البيض، مغرف صغيرة تاع la vanille ولا sachet تاع la vanille مع قرصة تاع الملح. نخدموا هذاك البيض والسكر واحد 10 دقائق حتى ربع ساعة حتى يتضاعف الحجم تاعه ويولي بيض. نجي نزيد عليهم كاس تاع الفرينة، انا راني مغربلتها هنايا، ناكد عليكم تغربلوا الفرينة باش ما ديرلكمش هذوك les grumeaux. وهنا راني منقصه السرعة تاع ال batteur البنات تاع ال pétrin باش ما يطيحش معايا هذاك le mélange تاع l'appareil اللي طلعناه تاع البيض، ما يطيحش. غير بشوية، الا كان درتو نتوما بيديكم طلعوا غير من الفوق هكا من التحت حتى الفوق حتى تدخلوا هذيك الفرينة في الخليط تاع البيض باش ما يطيحش اللي طلعناه، البيض اللي طلعناه ما يطيحش. Voilà، نجيبو une plaque نديرو فيها papier cuisson، نكونوا محمين الفرن تاعنا على 180 درجه. ندخلو le biscuit تاعنا يطيب من 8 حتى ل 10 دقائق البنات، ما تخلوهش يبس معاكم sinon ما تقدوش ترولوه يولي يطرطق معاكم. انا هنايا غادي نقلعه من ال papier، شوفوا ال papier cuisson يتقلع لكم بكل سهولة. وشوفوا راه طري، يقعد طري معكم. هذا هو الهدف تاعنا، ما يليقش يبس في الطياب، ما يليقش تيبسوه. انا غادي نروليه في السربيته ونخليه يبرد بلا ما لو وجدت معكم الحشو اللي غادي ندير به، نعمر به le roulé. نخلوه على جهة يبرد ونوجدو. هنا عندي كاس تاع حليب بارد وكاس تاع la poudre chantilly، تقدروا تخدموا ب la crème liquide اللي نطلعوها تكون 35% مادة دسمة. Voilà، انا هنا درت la chantilly en poudre، غادي نزيد عليها زوج مغارف تاع la noix de coco. هذا مكان، درت كاس حليب، كاس تاع بودره الشانتيي، وغادي نجي نزيد عليها، هنا راكم تشوفوا البنات، عندي زوج مغارف تاع la noix de coco. نطلعها مليح ونجيب، عفوا، نجيب le roulé تاعي يكون برد. البنات هنا تقدروا نتوما تشمخوه، ديروا un sirop، ولا تخافوا شوية la confiture تاع المشمش تاعكم، تخفوها بشوية ما وتشربوا، ولا بالحليب ولا وتشربوا le biscuit. انا ما بغيتش نشربه، درت له غير هاد la chantilly ودرت le fourrage تاع ال framboise. دوك تشوفوا معايا، ها هو هنا le roulé تاعي راني حليته، راه طري. شوفوا البنات، ما تهرس ما والو، يجيكم شباب. نعمروه بهذيك la chantilly ونديكوروه ونعمروه، عفوا، le fourrage. ها ولا هنا غادي نوري لكم النوع تاع le fourrage تاع les fruits اللي استعملته. انا درت العرض تاع la fraise هنا. Voilà، هنايا راني درت تاع la fraise ونعمره ونروليه ونديره في papier film ونروليه très bien باش يشد la forme تاعه ونديره يبرد soit في ال congélateur، والا كان عندكم الوقت ديروه غير في الفريجيتير باش نعاودو نحلوه يشد روحه غا يشد la forme تاع le roulé. نعاودو نحلوه ونكملو التزيين تاعه مع بعض. هنا بعد لي خليته برد مليح نجي نحطه في l'assiette اللي غادي ندريسي فيها باش ما نكثرش نقعد نرفد فيه tout ça. زينته من الفوق بهذاك le reste تاع la chantilly اللي كانت باقيت لي، اللي درتيها la noix de coco. وهنا الحلاوة البنات تبغوا تزيدوا لها. انا je pense هنا جاني هذاك هو في الحلاوة، ما بغيتش نكثر. التزيين زينته حاجة simple، درت له شوية تاع la noix de coco من الفوق، رشيت عليه شوية تاع la noix de coco من الفوق. Voilà، ويكون le roulé تاعنا صدقوني جا شباب وجا مشرب le biscuit تاعنا يجي خفيف. نتمنى ان شاء الله تجربوه. غادي تشوفوه مقطع معايا ونقطع معاكم وندوقوا مع بعض وتشوفوا le roulé تاعنا كيفاش يجي. نتمنى ان شاء الله تعجبكم الوصفة. تاعي. نحاول قدر المستطاع نعطيكم وصفات سهلة واقتصادية و surtout سريعه، ما تكونش compliquée بزاف باش ما تشدكمش. وها ولا les tranches تاع le roulé تاعنا يجي مشرب، يجي كي ال pâtisserie. Voilà une pâtisserie. نتمنى ان شاء الله يعجبكم، نتمنى تجربوا الوصفة تاعي و surtout تعاونوني بال like وال partage و l'abonnement اكيد، و surtout تاكتيفوا la cloche باش يوصلوكم les notifications تاع les nouvelles vidéos et recettes تاوعي. Voilà، تهلاو في رواحكم، تهلاو في صحيحتكم. نقول لكم الى وصفه جديدة ان شاء الله. سلام.